شاري نحيه تاعنا حيت نحى، واني هضرت مع الوالده قالت لي راك شايف اللي جايه من البلاد كتقول لي نحيه، فاهم؟ حيت نحى. وابار شعري وشنو تاني؟ واش راكو حابين تاني ابار شعري؟ واش نحي يا اخو السروال؟ واش راكو حابين خوتنا؟ هضروا يا اخو. يتنحى العزيز ما كاش اللعب يا اخو، يتنحى هو بزاف يا اخو، عنده عامين هو معايا يا اخو، بزاف حبيبي يا واش يخلد معايا حتى نموت. حب يخلد هذا شعري، حب يطغى، راك فاهم؟ الله يطلق صراحه اختي دنيا سطيفيه، الله يطلق صراحه خوتنا ندعو لها، راك فاهم؟ وفيما يخص الاحوال الجويه راهي شابه المنطقه اللي انا عايشين فيها، راك فاهم؟ راهي شابه خوتنا والله الحق يقال يا ماشي زعما ماشي زوخ ولا ماشي. شفت الحومه هادي وين يسكن يا خو امينو، يعرف يخير بلاصه من الاخر شيكور يعرف وين يسكن. امينو عرف وين يسكن خير من بزاف حراقه.